الأمنية المشتركة بشرطة منطقة الرياض والضبط الإداري ودوريات الأمن والمرور وأمانة منطقة الرياض ممثلة بدوريات الأمانة حملة أمنية مشتركة على عدد من المواقع. قبل الحملة الأمنية المشتركة بشرطة منطقة الرياض وأمانة منطقة الرياض كان هذا الموقع مكتظ بالباعة الجائلين، وطبعا جميعهم عمالة تعمل لحسابها الخاص، إلا أن الحملة الأمنية المشتركة ساهمت في القبض على العديد من العمالة التي تعمل لحسابها الخاص، وكذلك تنظيف المواقع من العمالة التي تعمل لحسابها الخاص. مثل ما تشاهدون الآن هنا تم ضبط أحد الباعة يعمل لحسابه الخاص ومصادرة الآن المضبوطات. تمكنت الحملة الأمنية المشتركة بشرطة منطقة الرياض وأمانة منطقة الرياض من ضبط كمية من الطماطم، طبعا كانت بحوزة أحد العمال اللي يعمل لحسابه الخاص. طبعا تم القبض على العامل وأحد المقيمين ويعمل لحسابه الخاص في بيع الطماطم. طبعا وضعها في هذا المكان على الرصيف. هذا أحد المستودعات يقوم العمالة بتخزين العنب وكذلك الليمون وموز في هذا المكان. الله يكرم النعمة. طبعا هذا أحد المستودعات حولت العمالة لمستودع للخضار والفواكه في هذا الموقع. هذا دباباتهم عصيم. الآن يتم مصادرة الوسائل التي تستخدمها العمالة